بداية السلام عليكم أعزائي التلاميذ، وأتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. Donc, dans cette nouvelle vidéo, on va traiter le cours de quelques tests de reconnaissance des ions. Donc, في هذا le cours هذا on va voir 6 ions. مي انا قسمتهم في هاد لا فيديو غنشوفوا 3 ديال لي زيون، وفي دوطخ فيديو ان شاء الله غنتكلموا على 3 اللي بقاو لنا. دونك حاولوا ما امكن تتبعوا معايا مزيان في هاد لو كور هذا. دونك on va commencer par cette petite introduction ou bien cette petite situation problème. Donc toutes les solutions aqueuses contiennent des ions كيف ما سبقنا وقلنا في الدروس اللي يعني فاتت. دونك جميع المحاليل المائية تحتوي على ايونات. هاد لي زيو هادي كي بوف تاتر بوزيتيف او نيجاتيف، ولي زيون كيف ما شفنا اوبارافون يمكن تكون ايونات موجبة او لا ايونات سالبة. Quelques ions sont caractérisés par leur couleur et d'autres sont incolores. وهنا قالوا لنا بأن هناك بعض الأيونات اللي كتمتاز بلون معين ولا ألوان معينة، وكاين اللي لا لون لها incolore ما عندهاش اللون. Donc la question qui se pose: comment identifier les ions dans les solutions aqueuses؟ وهذا السؤال هذا هو اللي غنحاولوا نجاوبوا عليه حنايا خلال هذا الفيديو. إذن كيفاش نتعرفوا على الأيونات المتواجدة في المحاليل المائية. Donc on va commencer par l'identification d'ions ferreux Fe2+. هذه هي لا فورميل ديالو، لا فورميل شيميك، ou bien كيتسمى لنا كذلك ion de fer 2. Donc pour cela on va faire ou bien on va expliquer cette expérience. دونك حاولوا ما امكن تتبعوا معايا مزيان في هذا l'expérience هذه. Donc tout d'abord on verse un volume de solution de sulfate de fer 2 Fe2+ plus SO4 هذه كتسمى لنا لا فورميل ايونيك كيف ما سبقنا قلنا. ودائما في لا فورميل ايونيك ديال لي سوليسيون كنبداو كيف ما قلت دائما بكتابة الايون الموجب زائد كنكتبوا الايون السالب بين قوسين، وكنحرصوا على انه يكون عندنا التعادل في الشحن الكهربائية، لان المحاليل المائية كتكون محايدة كهربائيا. هنا عندنا جوج ديال الشحن موجبة وهنايا جوج ديال الشحن سالبة. دونك مزيان dans un tube ASC كيف ما كتلاحظوا معايا هنا على الشكل. دونك هنا خدينا واحد تيوب ASC، هذا هو انبوب اختبار، وضعنا فيه واحد الكمية ديال سوليسيون دو سلفات دو فير 2 اللي قلت لا فورميل ايونيك ديالو هي هذه Fe2+ plus SO4 Puis on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium. من بعد غنضيفو قطرات من محلول هيدروكسيد الصوديوم اللي لا فورميل ايونيك ديالو هي Na plus OH-. Na+ هو ايون الصوديوم و OH- هو ايون الهيدروكسيد. واضح؟ هنا في التسمية ديما عقلوا عليها، في التسمية كنبداو بالايون السالب، كنبداو نكتبوا الايون السالب عاد الايون الموجب. دونك هيدروكسيد دو صوديوم. هنايا بدينا بالسلفات، هذا الايون هذا كيتسمى ايون دو سلفات، وعاد بدينا تبعنا له الايون الموجب اللي هو دو فير 2. دونك من بعد غنضيفو قطرات من هذا المحلول هذا اللي هو Na+ plus OH- واللي قلنا كيتسمى محلول هيدروكسيد الصوديوم، او لا اختصارا كيتسمى لا سوليسيون دو سود او لا محلول الصودا. Puis on observe la formation d'un précipité vert qui s'appelle hydroxyde de fer 2 de formule chimique FeOH2. إذا هنا بعد إضافة هذه القطرات هذه شنو لاحظنا؟ on observe la formation هنايا d'un précipité vert. هنا عندي واحد الترسب، وهذا الترسب خدنا اللون الأخضر. هاد الترسب اللي حصلنا عليه هنا كيتسمى لنا هيدروكسيد دو فير 2 دو فورميل شيميك FeOH2. غنحاولوا نفهموا علاش
هاد الترسب اللي حصلنا عليه هنايا الاسم ديالو هو هذا هيدروكسيد دو فير 2. حيت الهدف من هاد التجربه شنو هو ليدونتيفيكاسيون ديون فيغو اف او 2 بلس. اذا باغيين نكشفوا حنا على اف او 2 بلس. وشنو الكاشف اللي استعملنا هيدروكسيد دو صوديوم اللي هو ان ا بلس بلس او اش موان. دونك بويسكو cet ion là est positif، هذا موجب، واش يمكن يتفاعل مع ال Na بلس؟ ما يمكنش، حيت في لي شارج الكتريك فاش كيكونوا عندنا دو شارج يعني دو ميم تيب كيوقع لنا تباعد او لا تنافر بيناتهم، وبالتالي هاد اف او 2 بلس ما يمكن يتفاعل الا مع الاو اش موان. واضح؟ اذا راه اف او 2 بلس موجب غيتفاعل مع الايون السالب اللي كاين في المحلول الكاشف اللي هو الصودا الاو اش موان. وفي التسميه كيف ما قلت سابقا دائما كنبداو بهذا الايون السالب اللي هو الهيدروكسيد، عاد كنزيدو الايون الموجب اللي هو دو فير 2. مفهومه؟ اذا هذا الراسب اللي حصلنا عليه هنايا كيتسمى لنا هيدروكسيد دو فير 2. علاش؟ لان ايونات الحديد الثاني تفاعلت مع ايونات الهيدروكسيد، وهذا الايون هذا هو اللي عطى لهذا الراسب اللون الاخضر كما سبق وان راينا في الدرس ديال لي سوليسيون aqueuses, les solutions acides et les solutions basiques. Maintenant, on va déterminer les réactifs. دونك هنا كيف ما قلت من قبل لي رياكتيف هما ليون دو فير 2 اللي هو الاف او 2 بلس، اي ليون ديدروكسيد اللي هو الاو اش موان، حيت هذا بوزيتيف ما يمكن يتفاعل الا مع ليون نيجاتيف. واضح؟ هادو هما لي رياكتيف. في لو برودوي او بيان لي برودوي اون ان سول برودوي، عندنا غير ناتج واحد اللي هو هذا البريسيبيتي فير اللي قلنا كيتسمى لنا هيدروكسيد دو فير 2 هو لو برودوي. دونك لو برودوي سي hydroxyde de fer 2 deux formules chimiques FeOH2. اذا هنا كيف ما كتلاحظوا درنا OH بين قوسين وضفنا هنا جوج. علاش؟ باش يكون عندي دائما التعادل الكهربائي، حيت هنا عندنا Fe2+، دونك هنا on a deux charges positives. Par contre ici on a une seule charge négative. دونك باش تكون l'égalité entre les deux هذا خاصنا جوج منه، داكشي علاش درنا هنا جوج. واضح؟ اذا باش تفهموا هاد لا فورميل شيميك كيفاش جات. دونك maintenant on va écrire l'équation de précipitation كتسمى. علاش تسمات لنا l'équation de précipitation اللي هي باللغه العربيه معادله الترسب او الترسيب؟ لان لو برودوي اللي حصلنا عليه حنايا هنايا قلنا سي ان بريسيبيتي، هو عبارة عن راسب. وبالتالي باش نكتبو ليكواسيون دو بريسيبيتاسيون خاصنا نعرفو لي رياكتيف اللي هما هادو ديجا حددناهم هنايا، وخاصنا نعرفو لي برودوي. اي ici on a un seul produit اللي هو هيدروكسيد دو فير 2. Pour cela on va écrire les réactifs à gauche، وكنديرو واحد الفلاش واحد السهم، وكنكتبو لي برودوي ادغوات لان اللغه الفرنسيه تكتب من اليسار الى اليمين. وبالتالي ليكواسيون دو بريسيبيتاسيون اللي غنحصلوا عليها هي هذه. دونك الاف او 2 بلس قلنا كيتفاعل مع الاو اش موان، وباش يكون عندي ليغاليتي في لي شارج ضفنا هنا جوج. ولو برودوي هو هيدروكسيد دو فير 2 اللي الصيغه او بيان لا فورميل شيميك ديالو هي اف او اش 2. وكنضيفوا له هنا واحد السهم على هذا الشكل هذا للدلاله على ان هذا لو برودوي هذا سي ان بريسيبيتي، لان الراسب عندما يتكون كيهبط لنا القعر ديال الانبوب اختبار. على عكس الى لاحظتوا في الدروس اللي قبل فاش تكون لي غاز ثنائي الهيدروجين كنا كنديروا واحد السهم الفوق متجه نحو الاعلى. علاش؟ لان الغاز فاش كيتكون كيصعد لنا الاعلى. اذا نتمنى ان هذا الشرح هذا يكون واضح، وراه اللي فهم معايا هذا لو تيست اللي تكلمنا عليه دابا اللي هو تيست ديدونتيفيكاسيون ديون فيغ اف او 2 بلس غيفهم لي زوتر تيست، لان نفس لو برينسيپ هو كنبدلو فقط لي زيون. Donc, on passe maintenant à le deuxième test. C'est le test d'identification d'ion fer 3 Fe3+. هي la formule chimique ديالو. نفس التجربة التي سبق وأن تحدثنا عنها سابقا هي نفسها.
فقط البريسيبيتي اللي غنحصلو عليه غيتغير اللون ديالو. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا نفس التجربه. on verse un volume de solution de chlorure de fer 3. اذا هنا خدينا واحد لا سوليسيون كي كونتيان لي زيون دو فير 3 لان هاد ليون هذا هو اللي باغيين نكشفوا عليه. Donc, la formule ionique de cette solution est Fe3 plus 3Cl-. Et on ajoute ici 3 pour faire l'égalité de charge entre les ions positifs et les ions négatifs. Dans un tube ASC, كيف ما عندكم هنا في l'expérience عندنا واحد tube ASC وضفنا له solution de chlorure de fer 3. La formule ionique ديالو هي هذه. Puis on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium. وهذه عقلوا عليها وخذوها قاعدة دائما pour identifier les ions métalliques الأيونات الفلزية واللي ديما كتكون عبارة عن أيونات موجبة des ions positifs. On utilise l'hydroxyde de sodium toujours. كنستعملوا الصودا عقلوا عليها. وبالتالي جميع الايونات اللي غنشوفوا دابا كلها غنستعملوا فيها هيدروكسيد دو صوديوم. دونك لوبسيرفاسيون اللي غنلاحظوا اون اوبسيرف لا فورماسيون دان بريسيبيتي مارون بني اولا غوي. علاش كتبنا هاد الغوي هادي؟ كياخذ لنا اللون ديال الصدأ. غوي باللغه العربيه هو الصدأ، والصدأ كيكون اللون ديالو تقريبا مارون. Ce précipité s'appelle hydroxyde de fer 3. هذا هو الاسم ديالو. قلنا دائما كنبداو بالايون السالب puis l'ion positif et de formule chimique FeOH3. هنا استعملنا 3 puisque ici on a 3 charges positives donc حتى هنا خاصو يكون عندنا 3 charges négatives. داكشي علاش درنا 3. من بعد غنحدو لي رياكتيف كيف ما درنا في لو تيست بريسيدون. دونك لي رياكتيف سو سون ليون دو فير 3 Fe3+ بويسك هذا بوزيتيف خاصو يتفاعل مع هذا اللي يكون نيجاتيف اي ليون ديدروكسيد OH-. لو برودوي on a ici un seul produit qui est l'hydroxyde de fer 3 de formule chimique FeOH3. Et enfin on va écrire l'équation de précipitation. نفس l'équation précédente فقط إلا عقلتو قبل كنا درنا هنا 2 puisqu'on a Fe2+, donc ici on a 2 charges. Par contre ici on a 3 charges positives. Pour cela on a écrit ici 3. Donc l'équation de précipitation est Fe3+ plus 3OH- donne FeOH3. وهذا لو برودوي هذا كيكون sous forme d'un précipité. Pour cela on a dessiné ici une flèche comme ça. واضح؟ اذا كيف ما قلت قبل راه نفس لو برانسيب فقط لا كولور ديال لو بريسيبيتي كي شونج هو اللي كيتغير. On passe maintenant à la troisième test, c'est le test d'identification d'ion de cuivre 2, Cu2+, la formule ديالو. هاد ليون دو كويفر فاش كيكون في لي سوليسيون اكوز كياخذ لنا اللون الازرق. دونك نفس لو برانسيب. دونك on verse un volume de solution de sulfate de cuivre 2 Cu2+ plus SO4 dans un tube ASC. اذا بلا ما نعاود الشرح نفس لا ميثود نفس لو برانسيب. Et on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium Na++ OH-. On observe la formation d'un précipité bleu. Donc dans ce cas ici on a un précipité bleu qui s'appelle hydroxyde de cuivre 2 de formule chimique CuOH2. Donc on va déterminer les réactifs. Les réactifs ce sont l'ion de cuivre 2 Cu2+ et l'ion d'hydroxyde OH-. Et on a un seul produit qui est l'hydroxyde de cuivre 2 de formule chimique CuOH2. Et enfin, on va écrire l'équation de précipitation qui est Cu2+ plus 2OH- dont CuOH2 se forme d'un précipité.
Donc, chers élèves, j'espère que l'explication de ce cours-là est claire. Et enfin, merci pour votre attention et à bientôt. Salam alaikum.